يلي رح تشوفه هلا ممكن تفكروا بس سؤال، بس هو اخطر من هيك بكتير. شوف هذا الفيديو لانه رح اشرح لك شو عم يصير مع هذا الطفل. هذا الطفل مصاب بالسعال الديكي، مرض جرثومي بس خطير أكثر مما الناس بتتخيل. النوبة بتبلش بسعال سريع ورا بعضه، بين السعلة والسعلة ما في هواء أبدا. الجرثومة بتهاجم الطرق التنفسية، بتشل الأهداب اللي بتنظف القصبات، فالبلغم بيتراكم والطفل بيتم عم يسعل لحد ما يزرق وجهه. أحيانا بتوقف عن التنفس للحظات. الخطر على الأطفال أكبر لأن ما عندهم قوة يسعلوا صح ولا جهاز مناعي مكتمل، يعني نوبة وحدة ممكن تعمل نقص أكسجين، اختلاجات، وأحيانا دخول عناية مشددة. المصيبة السعال الديكي ممكن يبلش بلا حرارة، يعني الأهل يفكروه كحة بسيطة بس هو عم ينهش النفس بهدوء. إذا مهتم بالمحتوى الطبي صار لازم تتابعني.